تاع لا فيديو. دونك جو كومبليت. دونك كيما كنعرفوا شنو هو لو فوازونمون، سي l'augmentation ديال لو فوليوم après son extraction. Donc le volume شنو كيوقع عليه après l'extraction ديال لو سول. دونك هذاك لو فوليوم كيتزاد، دونك كيولي عندي un nouveau volume اللي هو le volume foisonné égal à le coefficient de foisonnement fois V. Avec le coefficient de foisonnement supérieur à 1, c'est-à-dire que V foisonné est toujours supérieur à V. Donc bien sûr le sol foisonné شنو عنده une masse volumique foisonnée اللي كتساوي M على la masse على le volume foisonné. D'accord, donc égal donc M bien sûr. donc هنا شنو كندير كنعوض V foisonné ب CF fois V. d'accord, donc الا لاحظت هاد M sur V راه هي la masse volumique en place. دونك الا تعطاني في ان اكزرسيس لا ماس فوليميك اون بلاس شنو خاصني ندير؟ ما خصنيش ندير بها لو كالكول. علاش؟ لان لو سول كو جو ديبلاس سي ان سول ولا سي ان ماتيريو فوازوني. دونك خاصني ندير بلا ماس فوليميك فوازوني، حيت لا ماس فوليميك فوازوني اي ديفيرونت ديال لا ماس فوليميك اون بلاس. دونك لا masse volumique foisonnée est toujours inférieure à la masse volumique en place. D'accord, donc c'est la première méthode pour calculer le temps de chargement. La deuxième méthode pour calculer le chargement هو انه كاين des exercices اللي كتعطاكم la capacité ديال لو غودي. la capacité ديال لو غودي c'est-à-dire هذاك لو غودي شحال تيهز من متر كوب. d'accord, réellement هذاك لو غودي ماشي دونك هاد لا كاباسيتي سي اون فالور تيوريك. دونك حتى هي كما قلنا جو دوا لا كوريجي. علاش؟ لانه هذاك لو غودي ماشي كيهز 100%. دونك كاين ان فاكتور دو رومبليساج اللي هو اف ار. داكور، دونك الا تعطاني لو كويفيسيون مثلا لو فاكتور دو رومبليساج هو 80%، دونك راه جو دوا مولتيبلي هذيك لا كاباسيتي فوا اف ار. داكور، دونك راه من لي دوني ديال لي زيكزيرسيس اللي تيتعطى فيهم لا كاباسيتي ديال لو غودي كيتعطى لو سيكل ديال لو شارج. يعني لو شارجور تا هو شنو هو؟ تا هو سي ان اونجان، تا هو عنده ان سيكل. دونك كيما شفنا لا ديفينيسيون ديال السيكل، دونك لو سيكل ديال ان شارجور شنو هو لو شارجمون وكيرجع لليطا انيسيال عاوتاني وكيشارج. دونك لو سيكل الا تعطاني لو سيكل ديال لو شارجور يعني لو طون اللي كيدير باش يشارجي اون سول فوا. دونك شحال كيشارجي واحد لا كونتيتي اللي هي لا كاباسيتي فوا اف ار لو كويفيسيون دو رومبليساج ولا لو فاكتور دو رومبليساج. دونك الا كنت في لو طون في ان طون اللي هو لو سيكل ديال الشارجور كنعمر كاباسيتي فوا اف ار، شحال خاصني الوقت باش نعمر لو فوليوم ا ترونسبورتي. دونك هذاك الوقت اللي خاصني باش نعمر فوليوم ا ترونسبورتي هو لو طون دو شارجور. C'est à partir de la relation de 3 bien sûr اللي كنجبد le temps de chargement هو V transporté fois le cycle ديال chargeur على la capacité fois le coefficient de remplissage. إلا ما تعطانيش le coefficient de remplissage bien sûr j'utilise une valeur ديال 1. d'accord, alors donc هذه c'est la première partie اللي هي le temps de chargement. ومن بعد كندوزو le temps de transport en charge. le temps de transport en charge كما كتعرفوا كاين عندي لو شونتيي، كاين عندي لو ديبو، وكاينه لا ديستانس بيناتهم. دي هي ديستانس انتر ديبو اي شونتيي اون كيلومتر. داكور، وعندي لا فيتيس دو ترونسبور اون شارج ب الكيلومتر باغ اور. دونك بيان سور كيما كتعرفوا لا فيتيس هي لا ديستانس على لو طون. دونك لو طون هو لا ديستانس على لا فيتيس. وكندير لا فورمول ديالي مي اتونسيون لي زونيتي، لانه الا كانت لا ديستانس بالمتر بيان سور 5000 متر اللي هي 5 كيلومتر، راه جو دوا فير اتونسيون يعني ندير لي زونيتي ديالو. داكور، بالنسبه لو طون دو شارجمون، لو طون دو شارجمون دونك لو طون دو شارجمون دونك اون نو بو با زعما افوار اون ايدي عليه، حيت ما كنعرفوش يعني كيفاش كيدار لو ديشارجمون. بارفوا مثلا ان كاميون يقدر يمشي للديبو ما يلقاش ليسباس فين يديشارجي. دونك هاد لو طون دو ديشارجمون الي توجور اون دوني. داكور، بالنسبه لو طون دو ترونسبور افيد حتى هو بلا ميم مانيير كيما درنا لو طون دو ترونسبور اون شارج كنحسبوا لو طون دو ترونسبور ا في. داكور، دونك فينالمون هذه هي لا ميثود باش كنحسبوا لو طون دو سيكل. الى خدمنا هذا ليكزومبل هذا، الا كان عندي لو شارجمون ولا لو طون دو شارجمون هو 0.3 اور، ولو طون دو ترونسبور اون شارج 0.25 اور، ولو ديشارجمون كيدار ب 0.04 اور، ولو ترونسبور افيد هو 0.2
فبالتالي لو طون دو سيكل ديالي هو المجموع ديالهم اللي هو 0.79 اور. داكور. الملاحظات هو ان لو طون دو ديشارجمون اون جينيرال ديما كيكون صغير، و لو طون دو ترونسبور افي ديما كيكون صغير من لو طون دو ترونسبور اون شارج. علاش؟ لان ديما لا فيتيس دو ترونسبور افي كتكون كبر من لا فيتيس دو ترونسبور اون شارج. دونك ديما بيان سور لا فيتيس موين. داكور. دونك سا شنو درنا دابا؟ حسبنا لو طون دو سيكل. داكور. دونك مازال ما وصلناش لوبجيكتيف ديالنا. لوبجيكتيف ديالنا هو نحسبوا لو نومبر ديال لي كاميون. دونك باش نحسبوا لو نومبر ديال لي كاميون خاصنا نديرو لهاد لو طون دو سيكل، هاد لا فورمول اللي درناها دابا خاصنا نديرو ليها ان ريبريزونطاسيون غرافيك، وهاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك كدار فيا ان دياغرام اللي كيتسمى لو دياغرام شومان دو فير. دونك كيفاش كنديرو لا ريبريزونطاسيون ديال لو دياغرام شومان دو فير؟ دونك عندي هنايا لو شونتي. دونك لو شونتي il est espacé d'une distance d من le dépôt ولا la décharge. d'accord. دونك شنو هي اول ايطاب كيدير لو كاميون؟ دونك لو كاميون اول ايطاب كيدير هي لو شارجمون. هاد لو شارجمون فين كيدار في لو شونتي. دونك كيما كتشوفوا دونك هذيك سميتو اللي رسمنا، دونك سي اون فالور اللي كاينه غير في لو شونتي لو طون دو شارجمون بوندون 0.3 اور. داكور. من بعد شنو كيدار لو ترونسبور اون شارج، سيتادير هذاك لو كاميون كيدير لو ترونسبور من لو شونتي فيغ لو ديبو بوندون 0.25 اور. دونك الى كيبدا من 0.3 دونك كيمشي حتى ل 0.65. سي لو طون دو ترونسبور اون شارج ولا بيان سور لا كورب كتكون انكليني، يعني من لو شونتي فيغ لو ديبو. داكور. من بعد كيدار لو ديشارجمون بوندون شحال 0.04 اور. داكور. دونك من 0.55 حتى ل 0.59. و لو ديشارجمون فين كيدار غير في لو ديبو بيان سور. دونك كما كتشوفوا لا كورب كاينه غير في لو ديبو. من بعد كيدار لو طون دو ترونسبور افيد، سيتادير لو كاميون منين كيرجع من لو شونتيي كيرجع من لو ديبو باردون لو شونتيي بوندون هنايا 0.2 اور اللي هي من 0.59 ل 0.79. داكور. دونك شنو غنكون دابا هاد لو بروميير كاميون شنو غادي يكون كمل لو سيكل ديالو. دونك هذا هو لو طون دو سيكل، فيه لو طون دو شارجمون، لو طون دو ترونسبور اون شارج، لو طون دو ديشارجمون اي لو طون دو ترونسبور افي. دونك هاد لو كاميون هذا كمل لو سيكل ديالو رجع فير لو شونتي. داكور. دونك شنو غادي يوقع في هاد لو دياغرام؟ دونك كنرسمو عاوتاني لو دوزيام كاميون. دونك لو دوزيام كاميون منين كيبدا لو شارجمون ديالو؟ دونك كيبدا لو شارجمون ديالو من يعني ليتاب اللي مشى فيها لو كاميون نيميرو 1 فيغ لو ديبو. داكور. و بيان سور كنديرو بليزيور كاميون. دونك الا لاحظنا هنايا 3 كاميون. دونك الا بغيت نجبد لا فورمول ديال لو نومبر دو كاميون، دونك هنايا كما كنشوفوا لو كاميون نيميرو 1 رجع في 0.79. داكور. لو كاميون نيميرو 2 داكور غادي يرجع ايسي. مي لو كاميون نيميرو 3 داكور الا شفتو دونك كيسالي لو شارجمون ديالو، فاش كيرجع لو بروميير كاميون كيبقى كيتسنى. داكور. دونك كيفاش غنجبدو هاد لا فورمول ديال لو طون دو لو نومبر ديال لي كاميون؟ دونك الا شفنا لو سيكل، دونك لو بروميير كاميون راه كيرجع في 0.79. داكور. لو نومبر ديال لي كاميون هو لو طون دو سيكل على لو طون دو شارجمون. دونك هاد لو سيكل هاد لو طون دو سيكل. داكور. دونك شحال من كاميون كيشارجي هنايا وكيرجع لو بروميير، دونك تي سيكل على طون دو شارجمون. داكور. الا خدمت في هاد ليكزامبل اللي عندي غادي ندير لو طون دو سيكل اللي هو 0.79 مقسوم على لو طون دو شارجمون اللي هو 0.3. دونك كتعطيني لا فالور 2.63. داكور. دونك 2.63 واش غناخد جوج ولا غناخد 3؟ واش غنماجوري ولا غنمينور؟ دونك نشوفوا لو كا ديال لا مينوراسيون، سيتادير ناخدو n ايغال 2. شنو كتعني n ايغال 2؟ n ايغال 2 كتعني بانه هاد لو كاميون هذا كيمشي، الا لاحظتوا كيمشي فير لو ديبو، وهنايا كيرجع لو بروميير كاميون، وهنايا هاد لا بارتي هادي كتبقى
خاويه، سيتادير ما كاين حتى كاميون اللي كيشارجي. شنو كتعني؟